ها؟ هذا يا طويل العمر عمر من يسمع حوينان المسيمة العاطف. جاك على سيارته هو يبزاراته يتمع عند تبراك وقام يقصص الارانب، يدور الارانب، يقرب يصيد بزاراته ارنب ولا ارنبين ولا الرعد مجبرين عليه. ويوم قال له سند بن حفيظ، سند بن حفيظ الشكره، قال انت حضانان؟ قال ما شفت غيره. قال وش انت تدور هنيا؟ قال ادور الارانب. قال لا ابوك انت صاحي ولا مهبول؟ قال لا صاحي ماني مهبول. قال عندك خيام فيصل بن عبد العزيز، وعني راح السفر الرجاجيل عنده مسجون يصيدين ارانب، انت ما انت بصاحي. يقول واعود والبس هدامات عندي وسخ، يقول قد لها سنتين وقت ما غسلت. يقول والبسها وجهك طاير على ثاره على رجلي. يقول يوم جيتهم هنا يجي 200 رجال عند فيصل. يقول احنا 4 رجاجيل مكتفين بحديد اهل الارانب. يقول هذا خالد بن فيصل بن حشر، ولا ابن حثلين، ولا سند بن حثير، كلهم في جنب الامير. يقول وجه جيت العالم جالسين، يقول لا بشخصيه ولا هدوم نظيفه. نعم. يقول وجه هناك والسلام عليكم. يقول لا يمسفهوني. قلت السلام عليكم. يقول لا ما حد حكان. يقول ما اصوب يعني. يقول واقعد مع الحريان هناك. يقول خير الرجل مربط. قلت يقول كاني بفك احد ولا بطل جحد ولا عندي علم ولا خبر. قلت الرجل انا مربط، وش صنعهم؟ وش مربطين عليه من علم؟ هي هيقول له غريام خايلوني. قلت الرجل اللي مربط وش صنعهم؟ يقول له فيصل يوم التفت على بن حذلين. يقول له يوم خايلني بن حذلين قال رجل ظالم مربطين وصايدين لهم ارانب، جزل لهم ورجع لهم. هي يقول قلت ظلم ما ظلم صاحين، يعني ابو ظلم ما يسمعون وش قلت في الارنب. قال يقول له فيصل لما التفت على بن حذلين، يقول له بن حذلين قال تعال تعال تعال. يقول وجلين وقفت على الزولي. يقول يوم قال فيصل بعيونه صوب، يقول يوم خضني بطني. اي والله. قال وش قلت؟ قلت اقول يا بنت رئيس نزل حزامه بعين الف شق ما عاد حنا ابرامين. يا الارنبه تبشري بالسلامه ما دام فيصل حاتم الله الذلين. عقبال ما انا البسيلة عمامه وش الرهيف من فوق ثوب السباهين. وحجي النفس شقيت الكهامه حجي مع العربان لازم تحجين. لمن قبل الشيطان بادح صواته عوده على نصوف دار القحاطين. الله عطاته النجم لخشم الثامه وان كانت تبغي نطرب ومرتع زين. انا نذل خياتيس خطوه خمامه ويعرس محبب مضرب الشيء. يفرج ما شاف حوله جهامه لحد مداري وحنا ما حنا بداري. ولو ندري حطينا على راسه غمامه علمنا اللي من السلاطين واعين. ومن قبل ذا عينتها بالثمامه وجنبتها ما كان يشوت بالعين. ومن اول بيني وبين قوامه واليوم كنس من صغار الوراعين. اي واللي من اول بيني وبين قوامه واليوم كنس من صغار الوراعين. راح فيها لين قال شاري له متر فور من ابو عوف ب2000، 2000 عطاه يا و2000 دين. قال يا راس اللي تحت رجلي خطامه مشريت ب2000 و2000 على يدين. في نمرة 50 قد هي هدامه ما تقطع الخد انقلب تكون بهني. كان قالها يا عارفين الفهامه عجرا ذا ود الربع شياطين. ولا حركتها بالسلف عندها مثل القيام بتقول سلاب نحذفها وراعي. قال والله اللي خبطت وسط العدامه وبساتمها ظاهر املك هذه يقول خموني. الله الله هذه قصيدة حضانة. لا اخويا وشلوه وعودوا عليه ثاني عطاه 20,000، هذه 20 من طويل العمر وذا الكسوه. يقول خلي الفور محله مقياله للعربان ما عاد. يقول اشتري واحد جديد واروح انا.